اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء، فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه
الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا فالتاليات ذكرا فالتاليات ذكرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد إن إلهكم لواحد إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى لا يسمعون إلى الملأ الأعلى لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله اللهم أبطل السحر أبطل الحسد أبطل العين أبطل الحقد أبطل الحسد أبطل الحسد أبطل الحسد أبطل الحسد أبطل الحسد والعين والسحر والمشعوذة اللهم أبطل الحسد والعين والسحر والمشعوذة اللهم أبطل اللهم أبطل السحر أبطل العين أبطل العين اللهم حل كل عقد حسبي الله ونعم الوكيل على كل حسد والعين والسحر حسبي الله ونعم الوكيل على كل حسد والعين والسحر حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر المدفون حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر المشموم والمأكول والمشروب والمرشوش والمنفوس والمعقود حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر المحبة حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر المحبة حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر المحبة على كل سحر المحبة على كل سحر المحبة حسبي الله ونعم الوكيل على كل جن العاشق حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر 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 المحبة على كل سحر المحبة على كل سحر المحبة على كل سحر المحبة حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر التفريق بين الزوجين حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر التفريق بين الزوجين حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر الطلاق حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر الطلاق حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر الطلاق سحر الطلاق حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر التفريق بين الزوجين حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر الجديد حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر التفريق حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر الجديد حسبي الله ونعم الوكيل على كل سحر القديم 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 حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الرب من العباد حسبي الخالق من المخلوق حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه حسبي الرب من العباد حسبي الرب من العباد حسبي الخالق من المخلوق حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقاه. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان مارد بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان عاشق بسم الله العظيم الأعظم يحرك كل خادم السحر والحارس بسم الله العظيم الأعظم يحرك كل سحر مأكول المشروب كل سحر مخطي بسم الله العظيم الأعظم يحرك كل سحر صنع للتحقير شأن الإنسان بسم الله العظيم الأعظم يحرك كل سحر صنع للتعتيل العقول والأزواج بسم الله العظيم الأعظم يحرك كل سحر صنع للتفريق بين الأزواج بسم الله العظيم الأعظم يحرك كل سحر للتعتيل الأزواج للتعتيل الزواج إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا
أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. دعاء كليهات تنسب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله العدل اليقين. لا إله إلا الله ربنا ورب آبائنا الأولين. سبحانك إن كنت من الظالمين. سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله إقرارا بربوبية. سبحان الله خضوعا لعظمته. اللهم يا نور السماوات والأرض يا عناد السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض يا ديان السماوات والأرض يا وارث السماوات والأرض يا ملك السماوات والأرض يا عظيم السماوات والأرض يا عالم السماوات والأرض يا قيوم السماوات والأرض يا رحمن الدنيا ورحيم الآخرة. اللهم إني أسألك أن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بهذه الرقية الشرعية من السنة النبوية. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم إنا نسألك مسألة البأس والفقير وادعوك دعاء المفتقر الذليل. لا تجعلني بدعائك رب شقيا وكن بنا رؤوف رحيما يا خير المؤولين يا أكرم المعطين يا رب العالمين يا رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل. اعصمنا من فتنة الدنيا. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم كن لنا عونا معينا وحافظا وناصرا. اللهم استر عوراتنا وأقل عثراتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ومن تحتنا ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم لا تجعلنا من الغافلين. لا تجعلنا من الغافلين. اللهم إني أسألك الصبر
عند القضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء والنصر على الأعداء من الجن والإنس ومرافقة الأنبياء يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.